تعمل عليها حركه جامده قوي. هو ده. بتعمل ايه؟ سهله ايه؟ انت ايه مفهومك عن كلمه سهله؟ جربها بس. لا مش هجربها لا طبعا. لازم تجربها. مستحيل. لا تعالى بس جربها يا عم بقول لك مستحيل. ايه اللي حصل يا نشوف لعبه تانية بقى؟ لا تشوف لعبه. ارجوك الحقني في لعبه تانية. ده بقى ده قسم عندنا. في شباب بيطقشوا بطيخ في احنا بقى بعض. اللي هنعمل ده دلوقتي. هنعمل ايه؟ هندخل جواها. انت شكلك كده هربت منك على الاخر. سهله زي الباقي. مش هعمل انا اللي بيعملوه ده. لا والله سهله والله. يا عم مستحيل. تعالى بس. بقول لك مستحيل. يا ابني يا طب وربنا انت بتخم. انت خدتني على اخوانا، خلي بالك. انا مش راضي شخصنه معاك، انا مش راضي اتغاب عليك، ماشي؟ حد يطلعني من القوقعه دي، انا مش هسيبه. هو فين؟ هو راح فين؟ حد يشاور لي عليه، انا مش شايف غير السقف، اشوفك بس ومش هحل. لا خلاص يا براءه، كل ده وبراءه. امال على ذمه قضيه كنت عملت فيها ايه؟ بقول لك احنا نسيبنا من الكور الكبيره دي عشان انا فرهط.